السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه؟ نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهيوات اسماء. وشهيوات اليوم كيف ما كتشوفوا هما خبيزات بعجينه البيتزا باعماره ولا بحشوه كتجي جد رائعه، جربوها على ضمانتي. خبيزات كيجيو رطيطبين، كتجي بديك العماره كتجي زوينه بزاف. وهنا رفقتها بفلون طبيعي 100%. المهم نخليكم دابا مع المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. ندوزو نقادو العجينة هو الأول كأول خطوة كنديروها. كنحتاجو هذا الدقيق، الكمية على حسب الرغبة. كنحتاجو هذا 2 معالق كبار ديال زيت العود. كنحتاجو شوية الملحة، معلقة صغيرة ديال الخميرة، معلقة صغيرة ديال السكر. وكنعجنو بما بارد، ما فاتر كي تيسميوه من الروبيني. بسم الله نبداو. هادي نبداو بعجينتنا هي الاولى حيت محتاجه تخمر. بسم الله نديرو الخميره، نزيدوها شويه ديال السكر شويه باش يعطيها شويه ديال اللون ويعاون الخميره باش تفاعل. نزيدو شويه ديال الملح حتى بسم الله، قياس نص معلقه هكاك صافي. ونزيدو الزيت ديالنا. عجينه البيتزا تقريبا راه كلشي كيعرف يديرو، كل واحد وطريقته، مي هذه هي الطريقه الاصليه. اللي بغى يعوض هذا الزيت بالزبده يدير الزبده، كتجي العجينه هشيشه اكثر. بسم الله تنزيدو الماء وكنعجنو. نبقاو نزيدو الماء بشوي بشوي تنتحصلوا على القوام اللي بغينا في العجينه، ما يكونش قاصح ما يكونش رطب. اللي بغى يزيد الزعتر البنات يزيدو، اللي بغى يزيد تومه بودر، بصله بودر، اللي بغى المنسمه ديال العجين، اللي بغى كل واحد على حسب الذوق. انا اكتفيت بغير هكا صافي. نبقى مستمره نزيد شويه الماء ونبقى نعجن بشوي بشوي تنتحصل على القوام اللي بغيت ونعاودو نتلاقاو. وانا البنات بقيت كنزيد الماء بشوي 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 بشوي، بقيت مستمره كنعجن صافي تتحصلت على القوام اللي بغيت هكا. تيكون ما تتلصقش بزاف رطبه، ما قاصحاش، تتجي خفيفه صافي. دابا نخليها هنا بشويه كوكه الزيت صافي، ونخليها تخمر ونعاود ندوزو نتعرفوا على مقادير ديال الحشوه ونخليوها تخمر. دابا البنات غندوزو نتعرفوا على المقادير اللي غنحتاجوهم في الحشوه ديالنا. غنحتاجو هكا صدر ديال الدجاج، صدر كامل مقطع طريفات صغار كي تشوفوا. غنحتاجو فلفله حمراء مقطعه طريفات صغار، نحتاجو بصله حتى تقدروا تقطعوها طريفات صغار ولا تخليوها غير هكا. نحتاجو في العطريه شويه ديال الملحه، نحتاجو شويه ديال البزار، نحتاجو شويه ديال قزبر معدنوس، 2 ضروس ديال الثومه، معلقه ديال لا موطارد، ومعلقه كبيره ديال ينشا يا دقيق على حسب الموجود. نحتاجو هذا كاس ديال الحليب، وغنحتاجو كاس حك ديال دانا مسوس. غنحتاجو شويه ديال الزبده، تقريبا قياس معلقه كبيره ديال الزبده، والفرماج حمر هذا حتى تنطيبوا الحشوه ديالنا عاد كنزيدوه من الفوق هكا تيعطي واحد التعليكه زوينه لهذا الحشوه ديالنا. بسم الله نبداو. ودابا البنات غنبداو نوجدوا الحشوه ديالنا. انا جبت مقيله باش تسخن مزيان، درت فيها شويه ديال الزبده، قياس معلقه كبيره مع عمرش ديال الزبده. غنزيدوا عليها الدجاج ديالنا مقطع طريفات صغار. بسم الله. الدجاج على حسب الكميه اللي بغيتو تقادو. كنزيدو شويه ديال الملح شويه، نزيد شويه ديال العسل، غنزيد الثوم، واحد 2 ضروس ديال الثوم،
غنزيدو كلشي كاع داك التوابل اللي غنستعملوهم نزيدوهم دقه وحده من بعد نستمرو في التحريك حتى تشحال لينا كتشحال لينا هذا كتشحال لينا الدجاج ديالنا وديك الساعه نزيدو الفرماج صافي. غنبقى نستمر هكا في التحريك. درنا الدجاج زدنا شويه ملح بزاف هذا معلقه ديال المطار صافي. نبقى هكا كنمشيو نجيبو تشحى مزيان ونطلقو. هنا البنات من بعد ما تقريبا صافي صاب ليا الدجاج زدتو مزيان غنزيد عليه دابا داك الحك ديال الدانون بسم الله. تقدروا الا عندكم لا كونفيش حتى هي ديروها بهاد الطريقه. انا عندي هي دانون مسك كتكتب كنحركو مزيان. هاد الدانون تيخلي الدجاج هكا رطب متيخليهش يجي ناشف وكيعطي هاد لاصوص زوينه بيضه. صافي نخليه يطبخ واحد شويه وغنزيد له شويه هذا شويه الفرماج وشويه القزبر ومعدنوس صافي ونحطو عليه. صافي دابا كنزيدو هذا تنزيدو الفرماج ديالنا بسم الله. كميه قليله باقي غنديروه في وسط الخبيزات ديالنا صافي. نزيدو شويه ديال القزبور وكنطفيو على الحشوه ديالنا. هاد الحشوه كتجي زوينه البنات يجربوها على ضمانتي كيجي هاد الدجاج هكا معلق في وسط الخبيزات ديالنا. صافي دابا غنطفي عليها وغندوزو نوجدو هذا صوص بيشاميل. ودابا البنات غندوزو نقادو هذا صوص بيشاميل. شنو كنحتاجو معلقه مع عمراش ديال الزبده كنخليوها تذوب مزيان. غنقادوها واحد شويه باش ندهنو به الخبيزات ديالنا من الداخل. غندوبو بالزبده ونرجع معكم. من بعد ما ذوبت الزبده غنزيدها معلقه تاهي مع عمراش ديال الدقيق غنحركو مزيان. نعاود نزيد شويه صافي. نقولوا نص معلقه ديال الزبده ونص معلقه ديال الدقيق. صافي دابا غنزيدو الحليب ديالنا بسم الله. عندي كاس ديال الحليب صافي نخليه يطبخ ويعقد ونعاود نرجع معكم. تنبقى نستمر في التحريك البنات. ضروري نبقاو مستمرين في التحريك على نار مهيله صافي حتى يطبخ داك البيشاميل ديالنا وتيبدا يتقال. ميكونش ثقيل بزاف ميكونش خفيف بزاف راه باقي يبرد غيتقال اكثر. دابا كنزيدو هذا شويه ديال الملح غير شويه بسم الله شويه كوك وشويه ديال البزار. اللي بغى يزيد الكوزه يزيدها بسم الله. صافي غنحركو واحد شويه ونطفي عليه. غنبقى مستمره البنات هكا تنحركو مزيان صافي ونطفي عليه وندوزو نقادو هذا نعمرو الخبيزات ديالنا. ودابا البنات من بعد ما خلينا عجينتنا ارتاحت واحد شويه جات نوبته تاهي نقطعوها على حسب العدد اللي بغينا ونكوروها نخليوها ترتاح باش هكا تجينا سهله في الخدمه ديالها بسم الله. وندهنا يدينا بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش وندهنو هذا فين غنحطو عجينتنا
بشويه ديال الزيت كذلك. بسم الله. صافي. كميه العجينه البنات على حسب عدد افراد الاسره. غنديرو خبيزات هكا صغيورين موين، ما كبارش ما صغارش. صافي خلوها ترتاح. خلصوا واحده اخرى. تقريبا هنا غيخرج ليا 4 ديال الخبيزات. كنقرصوهم كنجمعوهم هكا. ساهله يعني طريقه جد سهله. اهم حاجه انه نجيبوهم على قد نفس الحجم. بسم الله. نكمل هاد العجينه اللي عندي ونعاود نرجع معكم. ودابا البنات من بعد ما خليتهم ارتاحوا واحد شويه، صافي ندوزو نقرصوهم بطريقه سهله. بغيتو تستعملوا الدلاك استعملوه، انا كنستعمل غير يديا. دهنت هذا مكان العمل بشويه ديال الزيت. صافي ندهنهم سمحوا لي نقرصهم على شكل دائري واحد شويه. صافي دابا نجيب شويه ديال، تقدروا تبداو تقبوهم، انا كنخليهم الصراحه هكا. دابا نجيبو شويه ديال هاد لاصوص بيشاميل هي الاولى. نديرو قياس واحد المعلقه. بسم الله. درنا جوج. صافي كنجيبو شويه ديال الحشوه اللي قادينا. بسم الله. هي قياس واحد المعلقه، بينهم يجيو عامرين بزاف. باقي بينا نزيدو شويه الخضره. صافي الخضره على حسب الرغبه البنات. كي قلت لكم انا عندي شويه ديال الفلفله، شويه ديال البصله. بسم الله. شويه شويه. بسم الله. تقدروا ديروا الشامبينيون، تقدروا تحيدوا كاع الخضر، تخليو غير هذا، غير الدجاج والبيشاميل تيجي يا سلام. دابا كنزيدوا شويه ديال الفرماج. صافي وكنجمعوا الخبيزه ديالنا. طريقه التجميع سهله البنات. كتهزوا هاد الطريف هكا تحطوها في الطريف الاخر. صافي بيتو تشكلوهم. ملي تحطوهم في اللاطه ولا نحطها في اللاطه ونطلقوا. هنا البنات موجوده واحد الطاوه ديال الفران مفرشه على هاد البابي. صافي كنجيو هنا فاش حطينا فيه الخبيزه اللي عمرنا، كنجيو هكا بغيتي ديروا هاد الشكل هذا كيجي زوين، كيجي ديكور واعر. كتشرو شويه العجينه وكتحطوها حط خلص. سهله. بغيتو تجيبو غير فورشيط هكا وتفكوها في الجناب حتى هي كتجي شكلها زوين. صافي نعاود نقاد الاخرين. نكمل العجينه اللي عندي بنفس الطريقه. كنقرصوا واحد شويه، كنزيدوا معلقه ديال قربت نكمل الكميه اللي عندي. نوريكم واحد الطريقه باش تشكلوا العجين. نتوما كيجي هكا شكلو زوين، ولا كي قلت لكم تقدروا ديروا غير الفرشاط. نبقى نجبد بيد، نعاود نجبد بيد الاخر. هكذا. نتمنى تكون طريقه الشرح بسيطه. صافي هكا تنكون كملت الكميه اللي عندي. هنا عندي شويه ديال هذا اللي قادينا دابا البيشاميل، وشويه ديال لاصوص طوماط. كنخلطهم مزيان، غنخلطهم مزيان ونرجع لكم باش ما ندير لكمش الصداع. صافي من بعد ما خلطهم مزيان باش يعطيونا شويه اللون لهاد الخبيزات ديالنا، كنجيبو هكا تندهنوهم من الفوق غير شويه، غير من هاد الفوقي. صافي كنزيدو شويه ديال الفليفله هكا ديكور زوين، وشويه ديال الفرماج. صافي الفران البنات راني درتو هذا يسخن مزيان. هاد الخبيزات ما كنخمروهمش البنات، كي تنقدوهم تنخشوهم ديريكت يطيبوا. صافي غنكمل الكميه اللي عندي وغنخشيهم في الفران يطيبوا مزيان. ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. وهنا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الخبيزات ديالنا. ها نتوما كما كتشوفوا كيجيو رائعين. جربوهم على ضمانتي. زينتهم ولا رافقتهم بشويه ديال الخيار وشويه ديال لاصوص كيتشب
المهم التقديم تيرجع على حسب كل وحده والذوق ديالها، ورافقتهم بفلون طبيعي 100%. ان شاء الله نشاركوا معكم في الحلقات المقبله ان شاء الله يا ربي. وهذا ما كان البنات، نتمنى حلقه اليوم تكون حلقه نتمنى شهوات اليوم تنال الاعجاب ديالكم يا ربي. وكيف ديما ما تنساوناش من ابوني وجيم وكومونتير، واهم حاجه البارطاج. وشكرا بزاف.